قصيدة سهيل صديقي عن كشمير. كانوا يعيشون في جنة. صورة مفزعة، لعبة الشيطان. البشر يتحكمون في الأقدار. جلشن حسين هو ملطخ بالدماء. القاضي بنادير بوتو. هذه كشمير. من أنشأها؟ ينظر إليها العالم وينظرون إلى العالم. إلى متى نرقد وإلى متى هم يرقدون؟ لا طلقة ولا صاروخ. سلاحنا هو مجرد الخطابات. كيف سنستخدم هذه الخطابات؟ فقط انظر إلى الكاتب. كيف يكتب هذه الخطابات؟ نحن سنأخذ كشمير. هذه هي الحقيقة الوحيدة المتأصلة. هذه هي الحقيقة الوحيدة المتأصلة. الكلمات فقط ستحارب. سنحاول لإثبات تلك الأمة. نحن سنخاطب العالم أجمع. سيذكر العالم فقط في هذه الصورة. سيصلون إلى كشمير في أحلامهم. سنرسم كلمة لا كالسيف وسنكسر أغلالهم وسنصنع السلام. وسيكون هذا أيضا خطأنا نحن فقط.